يناير 2020 إحداثيات صعبان هي قرية في محافظة بارق في منطقة عسير بالمملكة العربية السعودية. أسئلة التسمية صعبان مثنى صعبة بفتح الصادن المهملة وإسكان العين المهملة وبعدها بموحدة فألف فنونين وصعبان عندهم اسم يطلق على الصلبة المكسوت بحجارة خشنة يصعب السير فيها الموقع وسكان قرية من قرى آل صعبان وإليها ينسب عدد من أفخاذ آل جبليون تقع في جنوب الحادبة شمال أبو الرخم شرق الفرع وتجاورها ويقطنها نحو 300 نسمة تقريبا. جاء عنها في معجم الجزيرة العربية 1907 متر. صعبان 185,159 415,544 قرية في إمارة بارق الفرعية التابعة لإمارة منطقة أبيهال تقع على ارتفاع 421 مترا فوق مستوى سطح البحر ويقطنها من 250 إلى 500 نسمة وترتبط مع الطريق الرئيسي بدرب متموج طوله 48 كم. تقع على ارتفاع 407 مترا ويبلغ عدد سكانها 1000 نسمة. يقطن قرية صعبان إحدى قبائل بارق وهي آل صعبان ويشغل منسيب مشيخة آل صعبان الشيخ حامد بن محمد آل غشام البارقي خدمات القرية متصلة بطريق رئيسي رقم 211 بطريق ثانوي رقم 2481 طوله 4 كيلومترات. وللقرية مركز صحي المناخ مناخ قرية صعبان لا يختلف عن مناخ محافظة بارق بصفة عامة فهو حار صيف معتدل الشتان. أما مرتفعات بارق فالمناخ فيها معتدل طول العام وشديد البرودة في فصل الشتاء ومتوسط الحرارة في المدينة يتراوح بين 30 مئوية والصغرى 18. تعتبر بارق أغنى المدن والمملكة بالأمطار إذ أن معدلاتها السنوية تتراوح بين 600-700 ملم في السنة وهي في الصدارة على مستوى المملكة السعودية وتمتاز بأنها تسقط في جميع فصول السنة ولو أن أكثرها يسقط في فصل الربيع والشتاء وأقلها في الصيف. البيانات المناخية البارقة لشهر يناير فبراير مارس أبريل مايو يوليو أغسطس سبتمبر أكتوبر نوفمبر ديسمبر المعدن السنو متوسط درجة الحرارة الكبرى مترفع 28 صفر 82 427 281 صفر 28 984 صفر 298 4 29 585 1,308,630 586 9,308,630 787 329
885. 629. 585. 1,298,429. 384. 8 درجة الحرارة الصغرى مترفع 17. 763. 9,176,317. 964. 218. 264. 818. 465. 118. 865. 818. 966. 019. 466. 919. 266. 618. 665. 518. 865. 818. 364. 918. 465. 2. الهطول إنش 11. 80. 4,614. 60. 5,718. 10. 7,120. 00. 7,914. 40. 5,749. 91. 96,157. 26. 19,167. 86. 6,192. 63. 6,524. 7. 9,710. 00. 3,912. 10. 48,593. 223. 35. انظر إلى قائمة المدن والبلدات في المملكة العربية السعودية. مناطق المملكة العربية السعودية: روضة خارجية السعبان، صحيفة بارقة، الإخبارية، المراجع، المعجمة الجغرافية للبلاد العربية السعودية. بلاد بارق عمر غرامة العمروي، الصفحة 71. حامد الجاسر والمعجم والجغرافي للبلاد العربية السعودية، معجم مختصر المجلد 2، الصفحة 234. 1979. 10,452,422. مؤرشف من الأصل في 08 ديسمبر 2019. 1979. 10,452,422. مؤرشف من الأصل في 25 مارس 2020. بلادي عاتق 2002.
دار أنفاس فاصلة. مترشف من الأصل في 25 يناير 2020. واحد 530. نسخة محفوظة 06 مارس 2016 على موقع ويباكاين ماشين. محمود بن محمد الأشبيلي 2001. مكتبة الملك فهد الوطنية. صفحة 279. مترشف من الأصل في 26 يناير 2020. معروف يقول غيرون. بصيحي صعباني. السلومي يدشن معرض التوعية بسرطان الثدي ومبادرتين. صحيفة بارق والإخبارية. مترشف من الأصل في 26 يناير 2020. اطلع عليه بتاريخ 25 يناير 2020. كتاب الشارق في تاريخ وجغرافية بلاد بارق. نسخة محفوظة 17 مايو 2020 على موقع ويباكاين ماشين. مناخ وإقليم غرب المملكة العربية السعودية عبد الرحمن صادق الشريف. الصفحة 151. مجلة الدارة. العدد الأول السنة 2 مارس 1976. وسيلة مكسورة نسخة محفوظة 14 أبريل 2020 على موقع ويباكاين ماشين. المعجم الجغرافي للبلاد العربية السعودية بلاد بارق. صفحة 20. فيكم منصور وملفات عن صعباني.